يسعد لي أوقاتهم متابعيني الحلوين ومتابعين اللي رح يتابعوني إن شاء الله بعد ما يشوفوا طراوة هالعجينة. عجينة معجنات تصير معكم لجميع أنواع المعجنات، وعجينة جدا هشة وطري. وكملوا معي الفيديو رح لكم كل الأسرار لحتى العجينة تتم فريش. أول شي بنجيبه هو كيلو طحين ورشة الملح ومعلقتين خميرة فوري ومعلقتين سكر وكاسة لبن زبادي. اللبن بيعطيها طراوة للعجينة، هذا أول سر. ما بتحطوا معلقة معلقتين، كاسة كاملة مثل ما مكتوب قدامكم على الشاشة تماما. وبنخمرها لمدة تقريبا من نص ساعة لساعة. وبنكون أهم شي بالفطاير نكون الفرن عندكم على أقوى درجة حرارة. هلا أنا أقوى درجة حرارة عندي هي 275، عندكم أكتر. وبنحط الشبك بالنص والحشوة. أنا هون حاطة جبنة، فيكم تحطوا جبنة، فيكم تخلطوا نوعين من أنواع الجبنة، فيكم تحطوا زعتر، فيكم تحطوا شو بدكم، فيكم تحطوا جواتها. وبتدهنوا وش دائما المعجنات بصفار بيضة وحليب وفانيليا إذا بدكم، وبنحطها بالفرن. بس تطلع من الفرن، هذا السر كتير خطير ورائع، بس يطلعوا الفطاير من الفرن بتكونوا دائما مجهزين جنبكم ورقة قصدير أو منشفة بتغطوها، ما فرم تبدوا فيها بتحطوها على جنب. بس تطلع من الفرن عجينة الفطاير أو خليط النحل، بتغطوها لمدة دقيقة دقيقتين، وبعدين بتكشفوا الغطا عنها. هيك شو بصير؟ البخار بتغلغل لجوا العجين.